السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، وصفة جديدة. ان شاء الله يلقاكم الفيديو في تمام الصحة والعافية يا رب. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد المملحة اللي كتجي زوينة زوينة بزاف، les chaussons بالعجين المورق السريع اللي كيتحضر في واحد الوقت اللي قياسي، بلا مجمد بلا طوي ولا لوي، كيتحضر في ساعته وكيغنينا على العجين المورق العادي. فهذا عجين سحري كيف ما قلت لكم، وبواحد الحشوة اللي لذيذة لذيذة ما تشبعوش منها. اذا على بركة الله، الا كنتو جداد اول مرة كتشوفوا القناة مرحبا والف مرحبا، اشتركوا عندي وفعلوا الجرس باش توصلوا كل جديد ديالي. ندوزو على بركة الله المكونات كذلك طريقه التحضير. عندي هنايا 500 غرام ديال الطحين دقيق ابيض، ما يعادل 5 ديال الكؤوس ديال العنبه وربعه ديال الزبدة. انا عندي اللذة، تقدروا ديروا اي نوع ديال الزبدة الخاصة بالتوريق، غير ما تكونش ديال البواطه وما تكونش ديال العبار باش تنجح معكم هاد المورقه. وكيف ما كتشوفوا كنحكوا هذيك الزبدة وكنهزوا من الدقيق وكنحكوها باش كتجينا هكا مفروزه وما كتجيناش مجموعة في بلاصة وحده، كتجي مفروزه وكتجي باينة في الطحين. هذا يعني ضروري ما ديروا هاد العملية هذه، ودغيا كتحك معكم بهاد الطريقة هذه. كيف ما قلت لكم هاد العجين المورق السريع سريع دغيا دغيا في 5 دقائق تقدروا توجدوه وتحتفظوا به حتى تبغيو يعني تخدموا به. صافي هنا من بعد ما حكيت الزبدة كنحاول هكا نخلطها مزيان بداك الدقيق باش تلبس به مزيان. صافي من بعد غادي نضيف واحد البيضة، من بعد غادي نضيف واحد معلقه كبيرة ديال السنيده والملح على حسب الذوق، وغادي نضيف كذلك معلقه كبيرة ديال الخل. وما قلت لكمش البنات يعني ديك الزبدة ضروري ما تكون في الثلاجة، الا ما كانتش في الثلاجة déjà فكديروها في الفريغو واحد 5 دقائق حتى ل 10 دقائق عاد خدموا بها. وهنايا عندي كاس ديال الماء بارد حتى هو يكون في الثلاجة. عندي هنايا كاس ديال العنبه، انا غادي نخلط وغادي نشوف الا خاصني الماء فراه غادي نضيفو. العجينة كتكون هكا متماسكة، ما تكونش جارية اولا خفيفة، كتكون قابطه في راسها وما كنعجنوهاش، يعني غير كنخلطوها بهذه الطريقة هذه صافي، غير برؤوس الاصابع ما كتعجنوهاش باش تبقى ديك الزبدة باينة وما كتذوبش لينا في العجينة بهذا الشكل هذا. استعملت كاس ديال العنبه ديال الماء، غادي خصني واحد شوية وغادي نضيفو يعني على حسب نوعية ديال الدقيق. صافي بهذا الشكل هذا القوام هذا غير كنجمعها ما كندلكها ما حتى حاجة. هذا العجين قلت لكم راه سريع وخفان زربان، يعني كتوجدوه صافي كتحتفظوا بها في بلاستيك ترتاح، يا اما كتخدموا بها ديك الساعة. الا ما عندكمش الوقت فكديروها في الثلاجة، عندكم الوقت وباغيين تخدموا بها خليوها تريح غير واحد 10 دقائق صافي، وجبدوها وخدموا بها بهذه الطريقة اللي غنوريكم دابا. يعني ما كاين ما سهل من هذا العجين هذا، يعني سريع سريع لواحد الدرجة ما تصوروش، غير جربوه. راه فايت ليا درت معكم فيديو يعني بنفس العجينة العام الفايت، فبغيت نعاودو معكم باش الناس هكا اللي ما شافوش اولا المتتبعين ديالي جداد اللي ما شافوش يديروه يجربوه حتى هما، علاش لا. صافي كنسرحها كاملة بهذا الشكل هذا اللي يكون، حاولوا يكون هكا مقاد بحال شيء مستطيل. فكنقطعوا بهذه الطريقة هذه 3 ديال الاشرطة، كنحاول نلويهم بهذا الشكل هذا وكنجمعهم وكنديرهم في هذاك الشريط اللي الوسط كيكون هكا مقاد، كنحاول نديرهم في الشريط الوسطاني بهذا الشكل هذا. يعني الفيديو راه شارح نفسه. صافي وكتحتفظوا بها في الثلاجة حتى كتبغيو تخدموا بها، الا بغيتو تخدموا بها ديك الساعة فممكن. هنايا بالنسبة للحشوه انا نعطيكم الحشوه اللي سهلة وكتجي لذيذة، وصراحة من افضل الحشوات عندي الحشوه ديال الطون. عندي هنايا بصله كبيرة مشلضه مقطعه مربعات، كندير ليها شوية ديال الملحة شوية ديال زيت المائدة وكنخليها تشحر جانبا. صافي من بعد غادي نضيف ليها واحد شوية ديال الفلافل بالالوان اللي كانوا عندي في المجمد، يعني الحمراء والخضراء والصفراء، وانتم ديروا يعني النوع اللي متوفر عندكم اولا الخضار اللي كتفضلوا. صافي غادي نحاول نشحرهم، وغادي من بعد غادي نضيف توابل، ما غاديش نكثر هنايا التوابل، غندير غير شوية ديال الابزار وشوية ديال الثومه غبرة وشوية ديال الزعتر. هادو هما التوابل اللي درت، اولا الثومه كتحكوها في الاول. معلقه صغيرة ديال الابزار، معلقه صغيرة ديال الزعتر، ومعلقة صغيرة ديال الثومه غبرة، معلقه راه صغيرة ماشي كبيرة. كان دوائر وقطعته بهذا الشكل هذا. وهنايا عندي الزيت ما يخسرش ليا العجينة. صافي من بعد غادي نضيف واحد العلبة ديال الطونه ديال الزيت، صفيتها من هذاك الزيت اللي فيها، وغادي نضيفها على باقي المكونات. غادي نحرك غير يندمجوا العناصر. صافي وغادي نطفي البوطه. صافي غنخلي الحشوه تبرد وغادي ندوزو للعجينه. وانتم كتفرجوا في الفيديو ما تنساوش داك اللايك الى عجبكم الفيديو بطبيعة الحال. صافي هنا العجينة من بعد ما ريحات واحد شوية غادي نحاول هكا نبسطها. السمك كيكون متوسط، يعني ما نرقوهاش بزاف باش كيجيونا هاد les chaussons هادو كيجيونا هكا soufflés، كيجيونا يعني منفوخين، ما كيجيوناش هكا رقاقين وكيبان فيهم هذاك التوريق. وهاد العجينة راه تقدروا تشكلوا بها اي حاجة بغيتو. وكيف ما شفتوا راه كنستعن بالدقيق، راه ما قلتهاش لكم في الاول، ولكن غادي تكونوا لاحظتوا انني كنستعن بشوية ديال الدقيق باش ما تلصقش ليا. صافي كنستمر بهذه الطريقة حتى كنسرحها كاملة على شكل واحد المربع اللي يكون هكا مقاد. صافي كنشكل هكا باقراص بهذا الشكل هذا، باي قطعه عندكم اولا اي cercle. هذا ال cercle هذا ديال الحرشه صراحة زوين، الحواف ديالو ماضين ودغيا كيقطع. بهاد الطريقة غادي نستمر وغادي ندير الحشوه. غنحاول ما نكثرش الحشوه بزاف باش ما كيجونيش عامرين، ومنين كنسدهم دغيا كيتسدوا معايا. وهنا في هذه المرحلة غادي نضيف كذلك شوية الفرماج اللي كيبقى اختياري بطبيعة الحال، غادي نديرو هكا من الفوق، اللي ماشي ضروري، الا ما عندكمش ما ديروهش ماشي ضروري. صافي كنستمر بهذه الطريقة هذه، ومن بعد غادي نحيد هذوك الزوائد ديال العجين. ومني كنحيدهم ما كنحاول ما كنعجنهمش، يعني كنخليهم هكا مقادين باش حتى هما غادي نعاود نشكلهم. غنديرهم في واحد البلاستيكه نحتفظ بهم وغادي نشكلهم من بعد. صافي غادي نجيب شوية ديال الماء وغادي نحاول نديرو هكا في الجناب باش دغيا هاد les chaussons يتسدوا معنا. صراحة الماء احسن من البيض، كنت جربتهم ديك المرة بالبيض. البيض ما كيخليهمش يعني كيشمعهم لينا، فديروا غير خليهم يجيو هكا. الا بغيتو ديروا الفرشيطه تقدروا ديروه تشكلوهم هكا بالفرشيط. انا غنخليهم هكا simple بهذه الطريقة هذه. صافي غنستمر بنفس الطريقة اللي راها ساهله والفيديو راه موضح نفسه. ولا بغيتو هاد les chaussons او هاد العجين المورق هذا يجيكم ناجح، يعني بحال العجين المورق اللي كنعرفوه، فالسر ديالو في الفران. فالفران ضروري يكون سخون مزيان مزيان، يعني كتشعلوه قبل بواحد 10 دقائق حتى ل 15 دقيقة، يعني ضروري يكون سخون بزاف. صافي هنايا كيف ما شفتوا درت واحد البيضة صغيرة، خلطتها مزيان، زدت ليها شوية قطرات ديال الخل، وكنحاول ندهنهم غير من الفوق، ما كنحاولش نهبط هذاك البيض لتحت باش ما كيتشمعوش لينا وكيجيونا هكا مورقين، كيجي فيهم هذاك التوراق باين. يعني حاولوا ما تنزلوش البيض لتحت، وكتشرطوهم هكا بالموس اولا بعود ال cure-dent، يعني اللي بغيتو. الا بغيتو تشرطوهم هكا يجيو هكا مزينين هكا راسهم. صافي هنا دوك الزوائد كيف ما شفتوا راه دغيا كيتسرحوا معنا، حتى هما شكلتهم هكا بنفس الطريقة. وصافي هنايا من بعد ما دخلتهم الفران في ديك 10 دقائق الاولى فكنجهد ليهم البوطه، يعني العافية، حتى كيتصدموا بالعافية كيتبرقوا، عاد كنقص العافية وكنخليهم يطيبوا على خاطرهم. هذا هو الشكل ديالهم. صراحة كيجي واحد les chaussons بهذا العجين السريع كيجيو رائعين جدا، فكنتمنى تجربوهم وتردوا عليا الخبر في التعاليق وتزينوا بهم الطبيله ديالتكم ديال رمضان. هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم وتكونوا استفدتوا ولو غير القليل. اي استفسار اي سؤال مرحبا خليوه ليا في التعاليق. كنشكركم على حسن المتابعة اللي وصلت او اللي وصل معايا لهنا، فكنشكر بزاف بزاف على حسن المتابعة، والى اللقاء الى فيديو قادم بحول الله، والسلام عليكم.